السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى. في هذا الفيديو غنديرو التتمة ديال لي ليميت وغنشوفوا لي ليميت دي فونكسيون تريغونوميتريك، يعني النهايات ديال الدوال المثلثية. شنو كنقصدوا بالدوال المثلثية؟ كوس، سينوس، او طونجونت. و95% ديال التلاميذ في المغرب ملي كيشوفوا الكوس او السينوس او الطونجونت كيتلفوا. كاينه ولا ما كايناش؟ دونك في هذا الفيديو غنحيدوا هذا الاشكال هذا، حيت النهايات ديال لي فونكسيون او لا دي فونكسيون تريغونوميتريك كنستعملوهم بزاف في السنه الثانيه بكالوريا وحتى بعد البكالوريا. اذا خص ضروري تعرف كيفاش تتعامل معهم. اذا كما قلت العنوان غنشوفوا ثاني حاجه من بعد ما شفنا دوك الانواع ديال الدوال لي ليميت دي فونكسيون تريغونوميتريك. اول حاجه غنشوفوا لي بروبريتي، يعني خاصيات. اوكي، خاصيات بطبيعه الحال كتذكير بروبريتي. غنعطيكم شي خاصيات اللي ديجا شفتوهم في السانكيام وفي السيزيام، يعني ماشي شي حاجه جديده او لا شي حاجه غريبه او لا شي حاجه غتشوفوها اول مره. هذا الشيء ديجا شفتوه، ولكن انا غنعطيكم التقنيات كيفاش تتعاملوا مع هاد الخاصيات. اذا الخاصيات اللي كنا تعرفنا عليهم السنوات اللي قبل، الى عندك ليميت اكس تونفير 0 سينوس دو اكس سور اكس، هذه كتساوي ان ديريكت. هذه خاصيه، وبطبيعه الحال كان الا بغيتي دير لها البرهان بالعدد المشتق، النومبر ديريفي وداك الشيء كلشي. اكس تونفير 0 طونجونت دو اكس سور اكس، حتى هي راه كتعطيك ان. عندي عاوتاني واحد الاخرى اللي فيها الكوس، اكس تونفير 0 1 موان كوس دو اكس سور اكس على بويسونس 2، هذه كتعطيك ان دومي، واحد على جوج. اوكي، ولكن هادو هما ثلاثه الخاصيات المعروفين. عندي واحده اخرى بالنسبه لهذه، الا ما كاينش على بويسونس 2، مثلا عندك ان موان كوس سور اكس عند 0 راه كتعطيك 0. اوكي، ولكن هي ماشي خاصيه، يعني ما تعطيش لينا كخاصيه. حنا الخاصيات كنعرفوا هاد الثلاثه هادو. كاينين الاخرين حتى الا قلبتيهم، راه حتى الا قلبتيهم نفس النتيجه. اذا انا غنحاول نقلبهم. اذا كما قلت هادو هما ثلاثه اللي معروفين واللي تعرفنا عليهم ديجا. عندك عاوتاني لا ليميت اكس تونفير 0 اكس سور سينوس دو اكس، حتى هي كتساوي واحد، بحال قلتي واحد على واحد. عندك عاوتاني نفس الشيء بالنسبه للاخرى. اذا غنحط هاد القواعد كلهم هنا باش نبقاو نخدموا عليهم. اكس على طونجونت حتى هي كتساوي واحد، ولكن بالنسبه لهذه لا، الا قلبتيها راه ما كتعطيكش واحد على جوج. اكس تونفير 0 اكس على بويسونس 2 سور 1 موان اكس اولا كوس دو اكس، هذه كتعطيك 2. بحال الا قلبتي ديك واحد على جوج، بحال قلتي جوج على واحد. اذا هادو هما اهم الخاصيات اللي عندي، وعندي شي وحدين اخرين ولكن ما غنزيدهمش دابا. غنخدموا واحد التمرين ومن بعد نزيدهم. يلا غنمشيو لهاد ليكزيرسيس هذا وغنخدموا على هاد النهايه الاولى. اوكي، اذا باش نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم عفاكم ضروري. شوف، ديما ملي كتعطى لك شي نهايه فيها السينوس او لا طونجونت او لا الكوس، كتحاول تخرج منهم هاد الخاصيات هادو اللي معروفين. اوكي، اذا انا عندي سينوس دو اكس على طونجونت دو اكس، الا عوضت مباشره غنلقى فورما ديتيرميني. علاش؟ حيت 0 على 0، السينوس ديال 0 0 والطونجونت ديال 0 0. اذا خصني ندير شي طريقه باش انا نعرف شنو غندير. خصني نشوف شنو خاص السينوس باش تعطيك واحد حسب الخاصيه. شنو خاصها اكس في المقام. وشنو خاص الطونجونت؟ خاصو اكس، ولكن ملي هو مقلوب كاين في المقام، يعني خاصو اكس الفوق باش تعطيك واحد. اذا انا غنحاول نخرج منهم هاد الخاصيات هادو، ديما كتلعب على دوك الخاصيات. اذا غندير لا ليميت اكس تونفير 0، هاد النهايه مشهوره في الرياضيات. غندير سينوس دو اكس وغنقسم على اكس، بحال الا زدت بان عندي اكس. اوكي، نضرب، بطبيعه الحال كاين الضرب. ملي قسمت على اكس خصني نضرب الفوق على اكس، بحال الا ما زدنا والو. ديما الا كتضرب في شي حاجه كتقسم عليها. انت دابا الا اختزلتي هاد اكس بحال ما زدتيها، وهنا غيكون الطونجونت اصلا اللي كاين في المقام. اوكي، اذا الفكره باينه، عقلوا ليها مزيان. هكا كنتعاملوا مع هاد النوع هذا. ملي كما قلت الا اختزلت هاد اكس مع اكس غتبقى لك السينوس
في واحد على طونجونت اللي هي نيت سينوس على طونجونت. راه مثلا ا في واحد على بي راه هي نيت ا على بي بحال بحال. دونك خرجت الخاصيه وخرجت الخاصيه. شحال كتساوي هاد القضيه هادي؟ اذا هاد التقاشر هذا كيعطيك واحد فوا هاد التقاشر حتى هو كيعطيك واحد. اذا هاد العجب كاملو شحال كيساوي؟ كاين اللي غيتقول فيها غيدير جوج، راه كتساوي واحد فوا هاد راه كتساوي واحد. يلا غنمسح السبوره باش نمشيو لحاجه اخرى. دابا غنزيد لكم شي قواعد اخرين اللي غنبقاو نخدموا بهم وغنكتبهم بالاحمر حيت ما عنديش هنا البلاصه، غنكتب شي وحده هنا ولا جوج هنا. المهم القاعده الاولى لا ليميت اكس تنفير زيرو ديال سينوس ا اكس سير ا اكس. بطبيعه الحال داك اكس كيخالف زيرو. هذه حتى هي راه كتساوي واحد. اوكي اذا الا عندك عدد حقيقي مضروب في اكس يعني نفس سميتو والنتيجه كتعطيك زيرو، بحال عوضتي مثلا هاد ا اكس الليميت ديالها كتساوي زيرو يعني هذه كتساوي واحد، اولا بمعنى اخر داك ا عدد حقيقي يخالف زيرو. نفس الشيء بالنسبه للاخرين. الا عندك لا طونجونت اكس تنفير زيرو طونجونت ا اكس سير ا اكس حتى هي كتساوي واحد. نفس الشيء بالنسبه للكوس سينوس ولا واحد ناقص كوس دو اكس حتى هي الا ضربنا داك اكس في ا خصنا نضرب الاخرين في ا، يعني واحد ناقص كوس ا اكس سير ا اكس على بويسونس 2 يعني ا اكس كلها أس 2 حتى هي كتعطيك واحد على جوج. واحد الفكره اخرى حتى الا قلبتيهم بحال مثلا هذه ا اكس على السينوس ديال ا اكس كتساوي واحد، والاخرى حتى هي الا قلبتيها حتى هي الا قلبتيها نفس الطريقه. يلا تردوا معايا البال. مثلا عطاونا نحسبوا هذه الليميت هذه سينوس مثلا 4 اكس سير راسين كاري دو اكس. اوكي الا درت تعويض مباشر غنلقى زيرو على زيرو. خصني ضروري نفكر في شي طريقه. مادام انه عندي عدد مضروب في اكس يعني خصني نفكر في هذه اشنو خاصها في المقام. خاصها ني داك العدد مضروب في اكس باش في النهايه تعطيني واحد. انا ما عنديش في المقام 4 اكس، انا خصني نزيد. ديما الا ما عندكش كتزيد كتضرب وكتقسم. اذا نفس الطريقه كما درت في المثال الاولاني. اذا هاد لي ليميت هادو راه ساهلين يعني خصك غير تعرف كيفاش تتعامل معاهم. غندير سينوس 4 اكس سير 4 اكس هاني زدت من عندي 4 اكس يعني قسمت عليها وخصني حتى نضرب فيها الفوق بحال الا ما زدنا والو. عندك داك لا راسين كاري دو اكس. صافي الاخوان ضربت وقسمت. الا اختزلت بحال غنرجع لهادي. اذا من بعد باقي عندي فورمان ديتيرميني في هذه. علاش؟ حيت 4 اكس عند زيرو هي زيرو، لا راسين كاري دو اكس عند زيرو هي زيرو. زيرو سير زيرو شكل غير محمد. شنو غندير؟ غنقاد هذه بوحدها مع هذه. عرفت واش كتساوي واحد صافي راه خرج من ديك الخاصيه. اذا كتعطينا اكس تنفير زيرو سينوس 4 اكس سير 4 اكس. هذه الا بغيت نقادها بحال غنضرب في المرافق، غنضرب الفوق في الجذر اكس والتحت في الجذر اكس، وهذه غتعطيك اكس غتمشي ليها مع هاد اكس وغتبقى لك جذر اكس. راه اصلا اكس في جذر اولا اكس على جذر اكس راه هي نيت جذر اكس. اوكي عقلوا لي مزيان. بحال ضربت في المرافق هذه كديرها ديريكت، فيما كتبان لك هذه كدير جذر اكس. علاش؟ بحال ضربتي في المرافق. دونك دابا غندير التعويض المباشر وغنشوف شحال كيساوي هذا العجب هذا. هذه قلنا 1 فوا هذه 4 فوا زيرو يعني زيرو. النتيجه الاخيره هي صفر حيت صفر في واحد هي زيرو. يلا غنمسح السبوره باش نمشيو لامثله اخرى. دابا غنمشيو لواحد المثال اللي عندكم في الكتاب المدرسي اللي هو على هذا الشكل هذا. لا ليميت اكس تنفير زيرو طونجون دو اكس موان سينوس دو اكس سير اكس على بيسونس 3. هنا الا عوضت ديريكت غنلقى زيرو سير زيرو فورمان ديتيرميني. هذه ما فيهاش نقاش. ولكن الا فرقت عليهم المقام حتى هي راه غنلقى فيها فورمان ديتيرميني. حيت كاين اللي غيفكر يدير مثلا ا موان بي ا موان بي سير او راه كتساوي ا سير او موان بي سير او.
يعني كتقدر تفرق عليهم المقام، يعني غتعطيك طونجونت على اكس اس 3 سينوس على اكس اس 3. ولكن الاشكال في المقام عندي اكس اس 3 وحنا هنا في الخاصيه عندي غير اكس. حتى الا بغيتي دير مثلا تخرج ديك اوسيتنا غتلقى ديما فورم انديتيرميني، هذه غتعطيك لانفيني ناقص لانفيني فورم انديتيرميني، حيت ديما واحد على زيرو كيعطيك لانفيني اما بلس ولا موان. مزيان. انا دابا ملي كيبان لي الطونجونت والسينوس في شي نهايه بحال هادي كنعمل ديما بالطونجونت. اوكي غنعمل بالطونجونت ونشوفوا شنو غنلقاو. اكس طونغير زيرو كما قلت غنعمل بالطونجونت دو اكس. داكشي باش كنعمل كيبقى ليا بلاصتو واحد، والاخرين كنقسم على داكشي باش كنعمل، يعني سينوس دو اكس سينوس دو اكس سير طونجونت دو اكس. كلشي هاد العجب هذا على اكس أس 3. مزيان. خصني عاوتاني نقاد هاد السينوس دو اكس على الطونجونت شحال كتساوي. غنقادها مثلا في الوسط نعرف شحال كتساوي. غنجي لهنا مثلا طونجونت عرفناها كتساوي السينوس على الكوس. اذا انا عندي السينوس دو اكس، اولا نديرها هنا نيت باش تبان لكم. نديرها هنا. عندك اسيدي طونجونت دو اكس اولا السينوس دو اكس على الطونجونت دو اكس. مزيان. هادي كتساوي شوف معايا سينوس دو اكس طونجونت كلشي كيعرف بانها كتساوي سينوس دو اكس على الكوس. هاني عوضتها. اوكي. الا درت المقلوب شحال غتعطيك؟ غتعطيك السينوس اللي كاينه الفوق سينوس دو اكس فوا كوس دو اكس على السينوس دو اكس. صافي بحال درت المقلوب، ضربت في المقلوب. من بعد كتختز لي هاد السينوس هادي مع السينوس كتساوي كوس دو اكس. اذا السينوس على لا طونجونت دو اكس كتساوي كوس دو اكس مباشره. يلا غنعوضها تما. دونك ديك الليميت راه كتساوي اكس طونفير زيرو عندك طونجونت دو اكس فاكتور ان موان كوس دو اكس سور اكس على بويسونس 3. انت مزيان. علاش لو سور؟ باش نحاولوا نخرجوا هاد الخاصيات. دابا عندك واحد ناقص كوس، ها هي شنو خاصها لتحت ديالها باش تعطيك الخاصيه؟ خاصها اكس اس 2. وعندك طونجونت شنو خاصها؟ خاصها اكس باش تعطيك واحد. اذا عندي انا اصلا اكس اس 3 غنفرق عليهم حيت كاين الضرب. اكس طونفير زيرو طونجونت دو اكس على اكس. وشنو غيبقى لك في داك الاخر؟ حيت واحد اكس غتبقى لك اكس على بويسونس 2 ان موان كوس دو اكس. صافي هادشي اللي كاين، واللي بطبيعه الحال هادي كتعطيك واحد والاخرى كتعطيك واحد على جوج. اذا هاد العجب هذا في الاخر كيعطيك واحد على 2. اذا نتمنى تفهموا هذا المثال هذا. غنمسح السبوره باش نمشيو لحاجه اخرى. عرفتي انت شنو غدير دابا؟ غتوقف الفيديو وتخدم على هاد النهايه هادي تشوف واش غتخرجها ولا لا، من بعد تشوف التصحيح. اوكي. اذا غندير لها التصحيح. بطبيعه الحال كاين اللي غيشوف هاد الليميت هادي وغيدهشر، غتشدو السخفه ولا ما عرفتش شنو داكشي، حيت بان لي هاد السينوس 2 اكس ناقص جوج سينوس على اكس اس 3 وما غيعرفش كيفاش يدير ليها. اوكي. اذا الا عوضنا ديريكت غنلقاو فورما ديتيرميني فعلا، ولكن خصني ندير شي طريقه. بانت لي هنا سينوس 2 اكس. هذه واحد القاعده اللي درتوها في السانكيام وفي السيزيام وعاودتوها في السيزيام. شحال كتعطيك ديك السينوس دو اكس؟ الى عقلتوا عليها، اللي عقل عليها بطبيعه الحال، سينوس دو اكس هذه كتساوي دو كوس دو اكس فوا سينوس دو اكس. قاعده دوك التحويلات باينه. اذا غنعوضها بلاصتها. غندير لا ليميت اكس طونفير زيرو. كما قلت غنعوض السينوس دو اكس بجوج كوس اكس في سينوس دو اكس ناقص جوج سينوس دو اكس الكل على اكس أس 3. من بعد بان لي العامل المشترك اللي هو السينوس وجوج. اوكي. غنعمل به تعميل. غتعطينا لا ليميت اكس طونفير زيرو دو سينوس اكس فاكتور شنو غتبقى لك هنا كوس دو اكس موان زان
علاش بالضبط قلت موانزان؟ حيت الا حيدتي هاد جوج السينوس غتبقى لك ناقص بلاصتها واحد على اكس على بويسونس 3. مزيان. دابا غنبقى نشوف هاد الخاصيات اللي غنحطهم ديما قدام عينيا، ماشي تحطهم في الورقه في الفرض بطبيعه الحال، خصك تعقل عليهم. بانت ليا هادي وبانت ليا هادي، ولكن هادي فيها شويه ديال التعديلات. شوف انا عندي كوس ناقص واحد، وهما في الخاصيه عطاونا واحد ناقص كوس، اذا خصني نعمل بواحد ناقص باش يتبدل. اوكي الا بغيتي تبدل الترتيب كتعمل بناقص، اذا غتعطينا ليميت اكس طونفير زيرو، غنعمل بناقص باش يتبدل لي الترتيب ديال هادي. ديك ناقص باش غنعمل كنجيبها حدا جوج سينوس دو اكس، هاهي، وتما غتبدل الترتيب كما قلت واحد والتسيري بحالك على اكس على بويسونس 3. مزيان. دابا شنو خاص هذه في المقام؟ خاصها اكس اس 2، وهذه خاصها اكس. عندي اكس على بويسونس 3 غنفرق عليهم داكشي. اكس غادي لزيرو جوج سينوس دو اكس على اكس فوا ان موان كوس دو اكس سير اكس او كاري، واللي كتعطينا شحال؟ عندك بعدا ناقص جوج، ها هي مضروبه في واحد، ها هي مضروبه في واحد على جوج، وهاد اللي عجب كلشي راه كيعطيك ناقص واحد. علاش ناقص واحد؟ حيت جوج مع جوج كتختزل، ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد. اذا نتمنى تفهموا هذا المثال هذا. غنستعصبوا باش نمشيو لاشياء اخرى. بالنسبه لنهايه المواليه نتوما غتحسبوهم وغتحطوا الاجابات ديالكم في التعليقات في اسفل هذا الفيديو. هذه بطبيعه الحال عندي جوج نهايات، ا او بي غتعطيني شحال لقيتي فيها، وبي شحال لقيتي فيها. بطبيعه الحال غتنشر الاجابات ديالك لعل وعسى تكون الاجابه صحيحه ويشوفها اثمن مول الخواتم ويعطيك شي خاتم ديال الدياموند ان شاء الله بالياقوت الزرقاء بطبيعه الحال. دونك بالنسبه للسلسله ديال التمارين الاخرى عطيتها لكم في الفيديو السابقه، صورتها في اخر فيديو، راه فيها واحد التمرين فيه لي ليميت ديال كوس والسينوس، وهذيك لاباج هي من الكتاب اندراسي غتخدموها وغتصيفطوها ليا بطبيعه الحال باش نشوف الاجابات ديالكم قبل ما ندير التصحيح على شكل فيديو. يلا موعدنا مع فيديو اخرى والى اللقاء. دابا غنزيد لكم شي قواعد اخرين في الليميت في النهايات، ماشي نهايات. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة